الدقرة ده، ايه الدقرة ده؟ شالي يا بنت الشالي، ازاي شالي يا بنت الشالي يا بنت الشالي؟ ايوه كده شالي. ايه ده؟ هو عامل زي اليوتيوب ليه كده؟ ايه ده؟ شبه علامة اليوتيوب اللي هي فيها مثلث دي في اليوتيوب. جت لي فكرة، اروح ابيعه، اروح ابيعه واخد فلوس. وانا لو بعتك تجيب كام؟ لو بعتك هتسوى كام؟ تجيب كام فلوس يعني؟ تجيب 2 جنيه؟ طب انا اروح ابيعك، تمام؟ اروح ابيعك وتجيب لي 200 جنيه، تمام؟ اولى من انه قاعد في ايه؟ قاعد في احمد حاجه هنا، بس انا اخويا يشوفني. اخويا يشوف، تمام؟ مفيش حد قال الحمد لله. يلا كده تعالى، انا هروح ابيعه وراح اخد ال 200 جنيه بتاع اوتو. بس راح ابيعه واخد الفلوس، اروح اصلا راح اجيب لي الوليطه. جيب له ايه اللي انت بتعمله ده؟ يا نهار اسود، ايه اللي انت بتعمله ده يا عم؟ يا لهوي، ايه اللي انت بتعمله ده؟ يا خراشي، درع اللي تبيعه ب 200 جنيه يا عم؟ يا لهوي، الظهر اتكسر. يا لهوي، الحقيني يا امي.